مستمعي ومتابعي إذاعة بوير اف ام على الموجة 103.5 ومشاهدينا عبر البث المباشر راديو بوير وبوير عربي. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج صحتك بالدنيا. معكم أنا عماد خلف من وراء الميكروفون، وضيفي بالاستديو دكتور وعد عبد الله، اختصاصي بالجراحة العامة وجراحة التنظيرية وجراحة البدانة. اسمحوا لنا رحب بضيفنا لحتى نبدأ لقائنا. مساء الخير دكتور وعد، أهلا وسهلا فيك. مساء النور، يسعد لي مساك. مستمعينا إذا حابين تنضموا لنا تأغنوا لقائنا بأسئلتكم، فيكن تبعتوا أي كومنت عبر البث المباشر، أكيد رح نجاوب على أسئلتكم. اليوم حبينا نحكي عن عضو المرارة. هالعضو هذا شو وظيفته، شو الآفات اللي بتصيبه. رح نحكي عن محاور كتيرة. إذا حابين تنضموا لنا مثل ما ذكرنا عبر كومنت عبر البث المباشر، أكيد رح نجاوب على أسئلتكم، وخلوكم متابعينا وإن شاء الله تستفيدوا من لقائنا. بالبداية دكتور، المرارة هذا العضو وين تمركزه، شو وظيفته كبداية ومدخل لحلقتنا؟ مساء الخير للمستمعين والمشاهدين. بدنا نحكي شوي عن طبيعة المرارة أو توضع المرارة ووظيفتها تشريحيا. طبعا المرارة هي عضو كيسي بالتعريف، بتتوضع أسفل الكبد بالقطع بين القطعة الرابعة والخامسة من الكبد. طبعا هاي بتتوضع بالجهة اليمين تحت الأضلاع، بنسميها نحن المراق الأيمن. نعم. مم. طبعا المرارة هي عضو كيسي، وظيفتها بشكل أساسي هي خزان، بتخزن المادة الصفراوية مشان بعدين تفرغه أثناء عملية الأكل، تساعد بهضم الدسم خاصة بشكل خاص يعني. نعم. طبعا حجم المرارة بشكل طبيعي حجمها بين 30 ل 60 ملي لتر استيعاب للمادة الصفراوية يعني. بس يبلش الشخص طبيعي يبلش ياكل، ببلش المرارة تشتغل وقتها. فمحتويات المرارة بتصير تتفرغ بشكل تدريجي يعني مشان هضم الطعام طبعا. طبعا المرارة هي تشريحيا مقسمة إلى أقسام، يمكن ما المشاهدين أو المستمعين ما بيعرفوا كتير تفاصيل عنها، أو ممكن ما يحتاجوها حتى. بس هي تماما. نعم نعم. أجزاء تشريحيا. نحن الشغلة اللي بتهمنا إنه في قناة، هي القناة المرارية، بتتوصل بين المرارة والقناة الكبدية العامة يعني. هي هاي القناة هي صلة وصل. طبعا هي بتمرر هالمحتويات هاي مشان تنوصل على العفش. طبعا مكان التقاء القناة المرارية بالقناة الكبدية العامة أو المشتركة تسمى بالقناة الجامعة، هاي بتبلش تفوت على العفج مع البنكرياس يعني. نعم. فطبعا في صمامات أو دسامات بيناتهم يعني مشان يصير الإفراغ بشكل منتظم طبعا. آه، هاي أغلب هلا بشكل عام. تشريحيا ووظيفة المرارة. طبعا هلا إذا بدنا نجي عن أمراض المرارة نعم والمشاكل نعم اللي نعم. عم بتصير بالمرارة يعني، نحن أكثر موضوع وأشيع موضوع وأهم موضوع هو الشائع جدا هي الحصيات المرارية طبعا. الحصيات المرارية مشكلة شائعة، يعني نسبة منيحة من النسوان خاصة بيعانوا نعم. منها يعني. هلا نسبة الحدوث هي 6% عند الرجال يعني، و9% عند النساء يعني كنسبة الإناث. حدوث الحصيات المرارية يعني. الذكور هي 6 ايه والإناث. الإناث نعم. 9% يعني. عوامل الخطورة اللي المؤهبة لهالحصيات هاي طبعا هي أكيد الجنس اللي هو النساء أكثر من الرجال، العامل الوراثي، العامل الدوائي تناول الأدوية، والحمية يعني نوعية الأكل أو نوعية الغذاء يعني نعم. اللي بيتناوله المريض كمان له دور بهذا الموضوع. هلا بدنا إذا نحكي بأعراض الحصيات المرارية. الأعراض، في أعراض يعني وصفية نموذجية للحصيات المرارية، وفي أعراض يعني بتكون عامة ما وصفية ونوعية جدا نعم. يعني. الأعراض الوصفية هي بتكون على شكل ألم
بيتوضع بمنطقة الشرسوف، وتحت الأضلاع بمنطقة المرآق الأيمن، بيلف على اليمين وللجهة المقابلة لوراء الظهر وينتشر للكتف يعني. نعم. هذا الألم طبعا في أعراض تانية ما نموذجية كتير، ممكن أحيانا بيضيع الواحد بيناتهم يعني. تماما. فهالأعراض إنه ممكن يحس المريض إنه بعد الأكل ما له مرتاح، يحس إنه عم يتجشأ يعني صح. مثل غازات تصير إنه بالمعدة. بيقول لك المريض ممكن تلعي نفسه يعني، يصير شوية انتفاخ بالبطن. هاي الأعراض ما نموذجية، ممكن تكون لأسباب تانية يعني. أما اللي ذكرناهم قبل هلا هي أعراض وصفية ونموذجية للمرارة. طبعا الألم، نوعية الألم أو صفاته يعني. الألم اللي بيكون يعني بيجي الألم على شكل نوبات، ممكن تكون نوبات حادة. متباعدة. هي بكل الأحوال إنه نوبات حادة بتكون نعم. بأغلبية الأحيان يعني. طبعا هذا الوجع بيجي ممكن بعد تناول وجبة أكل، أيوة. ممكن المسويات، أو حتى يفيق المريض من النوم يعني. أيوة، جائز يعني تصير طبعا هيك حالات. طبعا. أها. وبتصير الحالة دائما تقريبا بشكل حاد يعني، بشكل مفاجئ نعم. بتصير. نوبة الألم هاي ممكن تستمر يعني 15 دقيقة لنص ساعة لساعة يعني. الوجع بيكون متوسط إلى شديد يعني، بيكون مزعج جدا للمريض يعني. المريض بيخاف، يعمل له لعية نفس، ممكن يعمل له إغياءات يعني. نعمل تسرع مثلا نبض. طبعا أكيد ممكن. طبعا أي وجع ممكن يسبب تسرع نبض طبعا. نعم. الوجع ميزته إنه بيبلش قوي ما يعني. نعم. نعم. وبيزيد حتى شوي شوي يعني. هذا الوجع ممكن يرافقه شحوب يعني. طبعا المريض ما يرتاح إذا استفرغ أو حتى راح على الحمام، أو يعني ما هذا الوجع ما بيروح يعني. وبتلاقيه فجأة يعني اختفى الوجع يعني. ميزة قولونج هذا المرارة ميزة هذا. الكولينج المراري. بيريح المريض. الأعراض بتفل بشكل طبعا. مفاجئ. وسبب هالحالة هي إنه قلنا بشكل أساسي طبعا الحصيات اللي عم تسبب هالأعراض هاي. البحصة لما بتنزل من المرارة وبتعلق بالقناة المرارية، نعم. فبصير حبس مفرزات يعني، فبتسبب هالحالة هي طبعا. دكتور، شرط انه تكون المرارة محصاة لحتى تحدث هالألم هذا، او ممكن يعني المرارة هي مثل اي عضو تصير معها التهابات غير الحصيات؟ طبعا هلا الأشياء الغالبية الحصيات يعني بالنسبة للغالبية العظمى من المرضى. نعم. طبعا في حالات من نوبات قولونج ممكن تصير بالمرار، أو حتى التهاب مرارة لا حصوي يعني. ايوه، طبعا هذا سؤالي. التدبير هون بيختلف. هلا اكيد رح طبعا نحكي عنه يعني. بدنا نجي على هالنقاط هاي طبعا. يعني شكل وعرض النوبة، نوبة الألم بهالشكل هذا بيجي مفاجئ دكتور. المريض مثل ما ذكرت التفاصيل كلها، والميزة اللي يعني بتخليك تفرق بين الوجع الثاني أو تشك بمرض آخر، هو إنه اختفائه بشكل مفاجئ يعني. طبعا هذا اللي بيخليك تطمن يعني. بالإجراءات اللي عم تتخذوها دكتور، سواء كان المريض جاي يكون بحالة إسعافية بمشفى أو بعيادة، شو الإجراءات، القصة السريرية، الفحص السريري، والإجراءات المطلوبة لحتى تبتوا بالأمر إنه هالمريض هذا يا معه التهاب مرارة أو مرارته محصاة؟ هلا المريض أول ما يعني، المريض أول ما يجي يعني، في نقطة مهمة إنه مقاربة المريض، إنه عمر المريض يعني العمر الكبير أو أيوة. العمر الصغير يعني. في نعم. شغلات لازم ننفيها قبل كل شيء يعني. مريض بعمر كبير يجي بألم بالشرسوف يعني، فبدك تحط احتمالات تشخيص تفريطي صح. يعني. بدك تفكر بالأخطر وتنزل تماما، وتنزل. للأقل خطورة طبعا. صح. فإنه هيك مرضى دائما، هلا مريض كبير بالعمر أكيد أول إجراء ممكن تطلب له استشارة قلبية، تعمل له تخطيط قلب، تنفي صح. موضوع إنه احتشاء قلبي. ياما في مرضى مراجعين عيادات بشكوى ألم صح. براس المعدة بالشرسوف يعني. نعم. وبيشوفون دكتور هضمية أو بيشوفون دكتور داخلية أو صدرية مثلا، إنه والله ما فيك شيء يعني. بيروح المريض بعد كم ساعة يعني بتجي نوبة احتشاء عضلة قلبية حاد يعني. صح. بيروح فيها. للأسف. صار كذا مرة الموضوع.
فنفينا هالنقطة هي بالدرجة الأولى. هي حالة طبعا تتطلب تدبير إسعافي يعني، نعم. أنه ما في شيء قلبيا يعني. بدنا ننزل ننفي. بقى إيه لموضوع البطن، يعني نفكر بمشكلة بالبطن. تمام. فالقصة السريرية بتوجه الطبيب دائما طبعا. وتاني إجراء هو نعمله طبعا هو الإيكو، نعم. الإيكوغرافي طبعا مع تحاليل. تنطلب تحاليل يعني خاصة مجموعة تحاليل إيه خاصة. نعم. خاصة بالمرارة. فالإيكو مجرد ما شاف البحصة بالمرارة وأعراض المريض متماشية، فالسبب هو حصيات المرارة طبعا. إيه فنوبة الألم هي يعني إنه بس شخصنا إنه المشكلة والله هي مشكلة مرارة وبحصات طبعا. فنحن أمام خيارات يعني. المريض قلنا نوبة القولنج أو القولنج المراري يعني بالعادة نعم. ما بتطول، مثلا بتختفي الأعراض بفترة قصيرة يعني. نعم. فهون المريض بنفوت بالمرحلة الثانية اللي هي الحل الجذري يعني لهالمشكلة هي، وهي الاستئصال الجراحي أكيد طبعا. تمام. أما طبعا وممكن يتطور عند المريض مشكلة التهاب مرارة حاد يعني. صح. فإنه الأعراض ما تراجعت، استمرت ل6 ساعات 10 ساعات وجع مستمر وبيزيد. بلش المريض يعاني من حرارة ومن تسرع. فحص السريري لمس المنطقة هون نسميها نحن نقطة مورفي. هي أها. ملتقى الخط الوحشي لعضلات المستقيمة البطنية مع الأضلاع يعني. تمام. هاي بتكون نقطة ألم أعظمي يعني، فبتدل على التهاب المرارة. وطبيعة الحال الإيكو بيوضح هذا بوضح الشيء. الشيء. بيعطينا نتيجة قطعية إنه في التهاب حاد بالمرارة أو سماكة جدار المرارة طبيعية، يعني معلومات شعاعية إنه نعم. في سماكة بالجدار أكثر من 2 ملي. المرارة متوترة بتكون صح. باعتبار الحصات محشورة تكون، فهذه السوائل هاي بتضل محبوسة بالمرارة بتكبر يعني. تماما. في مرارات وصلت يعني واصلة لأحجام كبيرة، كبيرة. ممكن لا إيه طبعا لحتى تستوعب سواء كانت نص لتر إيه أو أكثر من هيك يعني حتى. أكيد. إيه دكتور، هلا قبل ما ننتقل لموضوع العلاج أو يعني طبعا في الأسباب، هلا هيك توضيح يعني. لا، ممكن مريض يكون عنده بنفس النوبة احتشاء مع قولنج مراري، يعني تصدف معكم، صدفت معكم انه مريض مثلا آه، خلال الفحص السريري مم. وهالاجراءات هاي بس من باب الصدفه مم. بين انه المريض معه احتشاء او عنده احتشاء قديم او سابق بحاجه مم. لاجراء قلبي اسرع من المراره. والسؤال الثاني دكتور، يا ترى المراره انه بتستأصل وهي ملتهبه، ولا يعني في له كورس علاجي لحتى بعدين تشتغلوا فيه؟ تمام. مم. هلا موضوع ترافق مرضين هذا الشيء وارد طبعا، وارد ولو انه يعني. طبعا الاحتمالية تكون قليلة يعني. مريض عنده مشكلة قلبية يعني ممكن. ايه اجته نوبة قولنج مراري تكون قوية يعني. الوجع ممكن حتى تحرض عنده خصوصا هالحالة مرضى هاي السكري يعني. دكتور اللي عندهم ايه عتبة الألم طبعا ايه. نعم. فممكن يعني هذا الشيء وارد في مرضى اوقات بيجوا بحالات اسعافيه حادث سير مثلا، اها. مرضى كبار بالعمر باب الصدفة. بتلاقيهم يعني بيفوتوا بنوبه احتشاء عضله صح. قلبيه يعني. صح. هذا الشيء هاي الحالات عم نشوفها يعني كثير. ف يعني بدنا ننفي هلا الموضوع بالطبيب القلبيه بده يعمل استقصاءات واجراءات وايكو وتخطيط قلب يعني. مشكلة احتشائية، في مشكلة قلبية إذا مشكلة احتشائية قديمة بتبين يعني. مشكلة جديدة هلا أكيد بدنا نأجل موضوع المرارة يعني طبعا تماما. لحتى نحل المشكلة القلبية يعني. إنه موضوع المرارة بينحل إيمت ما كان في بحالات نادرة نادرة يعني. التهاب مرارة ما عم يستجيب على علاجات وهيك، هاي ممكن حالات بتصير حالة إسعافية يعني وقتها. تدخل جراحي ايه طبعا فوري. ايه وقتها اجباري تدبير جراحي يعني، اما باستئصال مرارة او تثمين مرارة يعني. مهم. ايه. أما معظم الحالات تتأجل لبينما تعدي الحالة هي يعني. مم. دكتور، الآفات اللي بتصيب المرارة سواء كانت الالتهاب نبدأ فيها وبعدين الحصيات أو الانسداد، نسمع كثير مرات إنه مم. بيصير في انسداد. بحالة الانسداد تكون في حصية بتفوت بالقناة الجامعة، مم. وسابقا كنا نسمع هالحالات كثيرة كان بمنطقتنا. مم. بهالتدبير بكل حالة شو التدبير اللي عم تشتغلوا فيه؟ هلا موضوع
بس صارت نوبة كولنج، يعني نحن قدام انه الحالة عدت على خير، مش الحالة يعني وفقت النوبة يعني. أها تمام. ايه، فالمريض وقتها بيندرس وينعمل اجراءات أها. بشكل بارد. ايه، مهم. اما تطورت الحالة عند المريض لالتهاب مرارة مثلا، او التهاب بنكرياس، يعني البحصة بتمر بالقناة المرارية بتفوت على القناة الجامعة، نعم. من القناة الجامعة ممكن تعدي على على الأمعاء طبعا، نعم. وممكن تعلق تعمل حتى التهاب بنكرياس يعني. وارد إيه يعني. طبعا، فاختلاطات، في اختلاطات كثيرة يعني. خطيرة يعني نعم. صراحة. إيه، خاصة التهاب البنكرياس يعني. مهم. مم. فالتهاب البنكرياس بيتعالج طبعا دوائيا يعني، في له اختلاطاته كمان، عدم الاستجابة تماما. ممكن يصير كيسات كاذبة، ممكن ممكن. تصير خراجات، ممكن ايه. فانه بس يعدي المريض حالة الالتهاب، واذا ما عدى كمان طبعا، اذا نعم. عدى الحالة او ما مشي الحال يعني علاج محافظ في حاليا طبعا متوفرة بالقاموس لهي الإجراءات هي، وهذا الاستقصاء ERCP يعني الشباب نعم. يعملوه هلا. نعم. زملائكم ايه الهضمية ايه يعني طبعا، بيشتغلوها. اطباء الهضميه. ايه، فلازم تنحل المشكله، وهالبحث هاي تستخرج من حلو كثير. ايه من القناه الجامعه يعني، بالتنظير الهضمي العلوي طبعا، مو نعم. ما نو جراحي. ايه، فبيفوتوا على المعده على الامعاء، وعلى نعم. القناه الجامعه بيسحبوا هالبحثات هاي. جميل. ايه، فبتنحل المشكله هيك، مشكله المريض وبتأجل الجراحه طبعا. اذا المريض عنده التهاب مرارة كمان مرافق، ممكن تأجل العملية لفترة شهر، شهر ونص، صح. لحتى يرتاح المريض. إذا تمام. ما في التهاب مرارة، التهاب بنكرياس بس، خلال يوم يومين يعني يتحسن المريض، يريح شوي مباشرة. مباشرة. ايه طبعا على الاستئصال. ايه، التهاب المرارة الحاد طبعا إذا صار هلا أول 3 أيام يعني 72 ساعة، إمكانية الجراحة طبعا، أو منصوح بهذا الشيء يعني. إيه، موصى يعني. إيه طبعا. إيه، فبيخلص المريض من الالتهاب، من من كل شيء. المرارة أبدا. إيه، يرتاح. تنحل مشكلته طبعا. إيه، نعم. أما إذا عدينا 3 أيام هنا بتكون الجراحة نوعا ما خطرة يعني. إيه، خطرها. في التهاب المرارة، في التصاقات، ممكن أها. تعمل أزية أمعاء يعني، انسقاب أو. وارد. إيه طبعا. إيه، والاستئصال راح يكون صعب جدا يعني. بمعظم الحالات اللي بتصير هيك، ولو طبعا هي قليلة مانا كتيرة، نعم. نضطر لفتح البطن يعني، انه بالتنظير حتى راح يكون صعب، بده خبرة عالية يعني. صح. ومع هيك يعني النتيجة ما راح تكون. المشاكل طبعا. ايه، المشاكل بتصير يعني، نضطر لخيار الفتح الجراحي يعني، وقتها نستأصل المرارة. بأغلبية حالات الفتح الجراحي في إمكانية للاستئصال، بتضل آمن يعني. كل شيء قدام عينك، وعم تستعمل أصابعك، مو صح. تنظير ولا أدوات أكيد. طبعا. أكيد. إيه. دكتور، خلال خبرتكم الجراحية أو كإحصائية هيك تقريبيا، شو هن الأعمار الأقل يعني اللي انصابوا بالتهاب المرارة أو المرارة محصاد؟ يعني الأعمار التقريبية اللي بدها تبلش منها آفات المرارة. هلا الأعمار هي طبعا بنلاقي حصيات مرارية عند أعمار صغيرة، حتى عند الأطفال، عند الشباب أها. طبعا. إيه، هي شيء وارد يعني. بحالات قليلة نادرة. معنا طبعا. إيه، بحالات قليلة، مو نادرة بس يعني قليلة. قليلة طبعا. إيه، يعني أطفال صار عمرهم 4 5 سنين، ممكن أوه. إيه عندهم اللي عندهم مشاكل دموية، ممكن. إيه انحلال عندهم دم، تصير عندهم ثلاسيميا أشياء كذا. هدول حصيات صباغية، إيه سلاسيميا أو آفات دم آفات انحلالية الدم. طبعا. نعم. إيه، نعم. هدول. وحتى الأعمار الصغيرة كمان يعني، بس يعني من عمر 30 وفوق، أشياء هاي الأعمار اللي بتصير عندها يعني. وارد عندكم إيه طبعا. إيه، السجلات يعني. بين عمر 30 ل60 سنة يعني هن. وأكثر شيء عند النسوان. تماما. موضوع النسبة الحمل، واضحة موضوع يعني. طبعا. ايه، موضوع الحمل كمان طبعا، له باعتباره له دور، هو له احد دور. العوامل المسببة لحصيات المرارة، لانه بيعمل ركودة صفراوية، فبتشكل حصيات بالمرارة. هي أحد الأسباب المرافقة يعني. احد بالذات اسباب الحصيات، مثل حسيات ما قلنا، انه ذكرتها نوعية من شوي. التغذية، أكيد. العمر، الوراثة، الادوية. ايه هدول طبعا. كلهم ايه ذكرتهم ايه من شوي عوامل. ايه. أكيد. رح نجاوب على سؤال الأخت جيهان، عم تسأل إنه سؤال: هل من أعراض التهاب المرارة مرارة طعم الفم؟ ما بعرف إذا هلا مرارة التم، ما أنا عرض يعني صريح أو نموذجي، لا. ممكن أم، ولا تسجل يكون في بالحالات مشكلة. ولا لا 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 بالكتب أبدا يعني. يعني، المرارة التم هي
إذا في قلس في مشكلة تانية بتخلي باعتبار الصفراء بطبيعة الحال ممكن ترجع أوقات على المعدة يعني فالمريض يكون عنده قلس بالمعدة، صح. فتحة الفؤاد. منطقة الفؤاد هي نعم. الوصل بين المري والمعدة، إذا فيها رخاوة شوي فممكن ممكن. هاي المفرزات ترجع طبعا. نعم. هاي شغلة تانية، مريض مثلا أو اللي بيعاني من مرارة ممكن المدخنين أوقات بيعانوا من هالشغلة هاي. صح. مشاكل الأسنان مثلا في أيضا في هاي طبعا نظافة التم أسباب أخرى أيوة يعني. إيه حابب أذكر مستمعينا للي عم يسمعونا عبر الموجة 103.5، أنتوا عم تسمعوا برنامج صحتك بالدنيا. ضيفي بالاستديو الدكتور وعد عبد الله، اختصاصي بالجراحة العامة والتنظيرية وجراحة البدانة. اليوم عم نحكي عن آفات اللي عم تصيب المرارة. حكينا بما فيه يعني النصيب والكفاية، ونحن لساتنا ماشيين بالموضوع. أي حدا حابب يسأل يطرح سؤال فيكن عبر البث المباشر، عبر كومنت، أكيد رح نجاوب على أسئلتكم. وبرنامج صحتك بالدنيا برنامج أسبوعي عم نستضيف فيه أطباء يوم الاثنين 7 المساء. مرة تانية بنرحب بضيفنا الدكتور وعد عبد الله، ومشكور على جيته ولهالمعلومات القيمة والجميلة. ورح نبلش نرجع لموضوعنا بالتسلسل. دكتور، هلا تدبير العلاج، موضوع العلاج هلا ذكرته ضمن سياق حديثكم يعني بما فيه الكفاية، ولكن لكن حابين بشكل أوسع يعني البروتوكول المتبع بشكل يعني مم. رسمي مم. يعني ايمت بيستدعي الطبيب انه هل المريض هذا بحاجة لعلاج دوائي، هذا ما انه بحاجة لعمل جراحي، فترة نقاهة او استراحة او كورس مم. علاجي. ايمت بيتداخل هالمريض هذا بحاجة لفرضا آه، مثل إزالة حصية في انسداد، مم. وإيمت المريض هذا بحاجة لعمل جراحي استئصال الكيس المرارة المذكور. تمام. هلا في مرضى اوقات بيراجعوا الاطباء وخاصة النسائية بشكل كتير يعني. صح. بتلاقي المريضة راحت بمشكلة نسائية وعندها بتكتشف صدفة انه المرارة فيها بحصة، والله صح. بديكوا بيعملوا ايكو للبطن يعني. المريضة اوقات تجي انه والله دكتور انا بعمري ما شكيت من أبدا. مرارتي يعني ابدا، والدكتورة قالت لي والله روحي شوفي جراح يعني. فهيك حالات يعني هدول ما بدهم أي علاج، أها. ولا بحاجة لاستئصال جراحي ولا علاج دوائي يعني. مهم. لأنه مو كل مرارة فيها بحث هي بتتعالج حلو. وبدها علاج. طبعا المرارات مهم. الغير عرضية المريض ما عم يشتكي هذا ما بده علاج يعني. هدول يعني من 100 مريض عندهم يعني اكتشفنا صدفة انه عندهم بحصة بالمرارة، هدول سنويا واحد منهم ممكن تطور عنده اعراض معلومة يعني جدا مهمة هاي دكتور ايه. والله. فالنسبة طبعا النسبة ما يعني قليلة يعني أها. ابدا فهدول ما بدهم اي شيء، اي أي تدبير تدبير ابدا أبدا. ابدا، ولا اي توصيات او اي وقاية او اي شيء. هلا المرضى اللي قلنا عم تجيهم نوبات او حالات ألم أو نوبات قولنج وصفية أو مانا وصفية يعني. نعم. أوقات بيجي المريض عنده بحث بالمرارة والأعراض مانا نموذجية أو وصفية يعني. مثل ما قلت لك إنه والله ماني مرتاح، أوقات بحس هيك شوية نفخة، بحس شوية غازات نعم. نعم. بمعدتي وهيك يعني. إنه طبعا حتى هدول كمان إذا قدرنا ننفي المشاكل التانية، أوقات بصير في تداخل صح. بين أعراض الحصيات المرارية ومشاكل الكولون يعني. وارد. طبعا خاصة الأعراض اللي مانا نموذجية ومانا قوية يعني. نعم. فهدول بصراحة يعني التشخيص القطعي والأكيد ما فيك تجزم يعني. أوقات إنه ممكن تضطر حتى تشيل المرارة لتتأكد إنه المشكلة كولون يعني. صح. فمضطر تشيلها. هو طبعا إجراء صحي يعني طبعا دكتور. بتحتار يعني انت بين تماما. الكولون وبينه ما بس فيك المريض تميز يرتاح صراحة يعني. طبعا في منهم بيرتاحوا، المريض بس ارتاح وراحت الأعراض فإذا معناته هاي المشكلة كانت بالمرارة طبعا. تشغيل. وفي من النسبة قليلة وارد ما يرتاحوا يعني صح، انه تكون يضل المشكلة المشكلة مشكلة طبعا الكولون هي اكيد. مشكلة الكولون صح. طبعا ف إيه، ط- طبعا مثل ما قلت لك كل شيء مرارة عرضية عم تجيه نوبات صريحة هن بحاجة لاستئصال جراحي يعني. هو الخيار الأنسب يعني نعم. الاستئصال. استئصال بالتنظير ما مؤلم، مهم. الشفاء
يعني أسرع. سريع، مهم. طبعا المريض ما بيتوجع كتير خروج يعني. أسرع من إيه المشفى طبعا يعني. يعني أغلبية المرضى صراحة عم تخرجوا بنفس النهار، يعني بعد حلو ست كتير. ساعات من العملية المريض جميل بيتخرج. جدا. إيه والله. مم. يعني قسم منهم حتى مسكنات ما عم ياخدوا، يعني يمكن صح. أول يوم بس وثاني يوم أو بدون ثالث يوم ندبة. أبدا. إيه وطبعا عبارة عن مداخل سكوت. صغيرة، يعني نعم. فتحات صغيرة. إيه ف طبعا والجراحة الكلاسيكية ليش الج... بتضطروا مرات الدكتور انه مثلا هلا خلينا هيك عفوا عن المقاطعة، انه الطبيب هو سيد الموقف طبعا، مم. وهو اللي بيدرس حالة المريض، انه هالمريض هذا انا ما فيني اشتغلك تنظيري لاسباب ما، مم. او المريض الفلاني انا بحبذ لك انه اشتغل لك جراحة تنظيرية. الافضل والامثل هي شو هن الحالات اللي فيكم تشتغلوها تنظير، والحالات اللي ممكن يعني الافضل انه تشتغلوها جراحة خلينا نسميها كلاسيكية. كلاسيكي يعني، الجراحة هلا العامة مم. طبعا الغالبية من المرضى الخيار التنظيري هو أكيد الأنسب لهم يعني. مم. في نسبة قليلة ومرضى محددين هن ما خارجين يشتغلوا بالتنظير، يعني مريض عنده مثال دكتور. مشاكل قلبية. اها. ايه ووظيفة القلب عنده اي اف، يعني ضعيفة هي يعني. تكون ضعيفة طبعا أقل من السبب 20%. دكتور هذا لنوضح للمستمعين. هذا مضاد استطباب يعني. هلا الوظيفة الانقباضية عنده بتكون ضعيفة، يعني نفخ الغاز بالبطن ممكن صح يأثر على يعني. العودة الوريدية مم. عنده طبعا. ياما أوقات بالعمليات مرضى يكونوا صحتهم منيحة، يعني مجرد ما يزيد الضغط على البطن بتصير عنده مشاكل تنفسية، العودة الوريدية يعني. نعم. انه طبعا حتى بهي فالكبار وهذول اللي عندهم مشاكل فبيتأثروا مباشرة يعني. صح. ايه مريض عنده فتق كبير يعني بالبطن، يعني هذا نعم. ما خرج نفخ الغاز لأنه صح عنده بتصير فتق مشكلة او الفتق سوابق طبعا. جراحية مثلا، سوابق جراحية، التصاقات مريض مثلا التصاقات طبعا، عامل عمليات كمان يعني. سابقا ما صح. نو قطعي، يعني ما نو مضاد استطباب قطعي، اها. يعني هيك مرضى الالتصاقات إذا صح. عامل عملية آه. صغيرة مثلا أو تحت مستوى السرة، كل شيء عمليات اكيد قيصرية عند قيصريات النسوان هدول. هدول إيه ما نو أبدا. اها. أما العمليات اللي بتنعمل فوق السرة يعني، نعم. حتى هدول يعني إنه ممكن ينعمل لهم تنظير، يعني صح. حتى هدول طبعا. وممكن طبعا بدك تفوت بالتنظير وتحاول انه مشي الحال، مشي الحال ما مشي الحال. فبتلجأ للعمل بدك ترجع الجراحي أي للجراحة العادي يعني الكلاسيكية طبعا. الكلاسيكي. حلو كتير دكتور. دكتور هلا احد المستمعين عم يسأل حاله، طيب يا دكتور انا اذا المرارة عندي هي محصاة من شوي حكيتوا تفضلتوا، طب في خطورة، عامل خطورة انه ممكن شي يوم هالحصية تتحرك وتعمل لي انسداد، يعني اذا بشيلها مو افضل من انه هي تضل هيك مم. اذا ما في وجع من باب مم. الصدفة انكشفت؟ مم. شو الرد على هالمستمع هلا هذا؟ طبعا التعليمات واضحة بهذا الخصوص، انه المريض ما نوع عرضي اكيد حتى ولو البحثات صغيرة يعني. يعني ما في اي داعي لاجراء الجراحة عنده يعني. نعم. المريض العرضي هو المريض اللي الحصيات عنده عم تتحرك. تتحرك مم. تنزل، يعني بدها تسد القناة، يعني صح. بتتحرك نوبات القولنج يعني. مم. هدول منصوح أكيد إنه باستئصال المرارة لهم. آه يعني بشكل قطعي يعني بدون استئصال. أما المانو عرضي لا أبدا. تماما. دكتور نحن دائما بلقاءاتنا وعبر منبر بوير بنهاية اللقاء عم نوصي للمستمعين سواء كانوا الأصحاء أو المرضى مم. توصيات من عند الطبيب الضيف، مم. فأنتم حضرتكم شو بتوصوا الأصحاء والمرضى بما يخص موضوعنا لليوم؟ هلا بخصوص موضوع المرارة، هلا التوصيات العامة يعني خارج هذا الموضوع، يعني النظام الغذائي أكيد هو يا ريت هذا المهم. إيه شيء مهم كتير. يا ريت يعني لو العالم نحن نتعود عليه، يعني ما عندنا هالثقافة هاي صح صراحة للأسف. يعني. إيه فإنه الأكل يكون صحي قليل الكربوهيدرات لازم. يعني لو في وعي بهذا الشيء، يعني انه في سعرات محددة، يعني في بدك ما تاخذ اكثر منها يعني. تماما. انه قسم النشويات أها. والحلويات والعصائر وهالشغلات هاي، يعني بروتين الحيواني كمية مثلا. طبعا مم. الكميات لازم تكون محدودة جدا، يعني قسم آه. قسم الكربوهيدرات. نعم. ما يعني قسم البروتينات هو الاساسي، يعني يفترض الشخص العادي يركز عليه يعني. مم. إيه، بدك لازم تاخذ 70 ل 100 جرام
بروتين طبعا بشكل يومي، هاي حاجة الجسم. تماما. طبعا مو انه المريض ياكل 100 جرام لحمة، اكيد ما انه هيك يعني ايه. طبعا ايه ممكن نعم. يعني البروتين طبعا فيك تاخده من اكثر من مصدر، نباتي أو وحيواني يعني حيواني ايه. يعني. يعني كمية اللحم اللي تعطيك هال 100 جرام يعني هي شي 250 300 جرام لحمة طبعا. تمام. فانه الموضوع ايه يعني مشان توضيح الفكره، مو انه تاخذ 100 جرام لحمه انه خلاص اخذت حاجه، لا تماما. مو هاي الحاجه يعني آه. ايه. فانه 250 300 جرام لحمه مثلا بتعطيك 100 جرام 75 جرام بروتين حاجتك اليوميه تماما. بهذا الشكل ايه. وموضوع الدسم كمان طبعا انه لازم يكون يخففوا أو محسوب يكون طبعا ايه، محسوب لازم أو. دائما ايه. والدسم دائما يكون بشكل صحي، زيت النباتي هذا اللي عم ناخده ما انه صحي انه للأسف ايه يعني. طبعا ايه. السمنة او الزيت النباتي طبعا زيت الزيتون او حتى السمن الحيواني الصحي كتير يعني أها. هدول طبعا ايه. بتوصوا فيها دكتور؟ طبعا ايه اكيد. حلو كتير. اكيد كل شيء مرضى الكوليسترول ومرضى الشحوم هدول يعني بياخذوا الزيت النباتي، هذا بيرفع الشحوم والكوليسترول اكثر من من كل شيء مفهوم يعني. خاطئ إنه قبل سابق ابدا الكاتب. ايه طبعا ايه انه المريض أها. بياخد زيت نباتي مشان ما ترتفع عنده الشحوم والكوليسترول، بالعكس يعني بتصير ايه. زيت الزيتون هو اللي بيخفض الكوليسترول الضار أيوة. وبيرفع المفيد طبعا ايه. أها. ايه والسمن الحيواني أو والسمن الحيواني كمان طبعا صحي كتير طبعا. دائما الكمية لازم تكون محدودة. محدودة ايه نعم. مدروسة بكل شيء يعني، حتى بالبروتين اذا بدك تاخده لازم ما أها. تاخد اكثر من حاجتك. تمام. حلو كتير. فايه لازم يكون الموضوع مدروس يعني. أما بخصوص المرض والحصيات هدول مثل ما قلت لك، مريض مانو عرضي ما في أي توصيات بخصوص تماما هذا أكيد. الشيء. أما المريض اللي عم تجي نوبات قولنج يعني، فهدول يعني طبعا يفترض يتجنبوا الأكل الدسم يعني، أكل تماما. ثقيل طبعا إيه. الدسم هو المحرض الأساسي للمرارة إنه تشتغل، أيوة. فبتتحرض نوبات الألم عند المريض يعني. صح. دائما إنه يصير في جهد على إيه المرارة. طبعا إيه فترة المريض إنه عنده التهاب مرارة من أجله شهر شهر ونص لبينما يحين موعد العملية نعطيها التعليمات إنه تتجنب الأكل الدسم صح. يعني. الوجبات تكون يعني خفيفة أو متوسطة يعني، ما هاي مو بعد العمل مو الجراحي دكتور قبل ولا العمل، قبل العمل؟ قبل العملية هالفترة هي مشان ما تجي نوبات نعم. ألم ونوبات قولونج لبينما يمر الوقت يعني شهر وبعد ونص العمل هذا. الجراحي شو التوصية؟ بعد العمل الجراحي كمان توصيات نفس الشيء طبعا إنه الأكل الدسم لازم باعتبار في لا. جزء يعني عضو إنشال إيه طبعا كان له ايه. وظيفة. انه الشهر بيتجنب الاكلات الدسمه كمان نفس الشيء، نعم. الوجبات تكون خفيفه يعني أيوة. يركز على الخضار والفواكه قسم الالياف أيوة. هاي إيه. لبينما يعني الشهر يعدي هالشهر هذا بيكون الجسم شوي تعود يعني تعود يتأقلم مع تماما. الموضوع إيه. فبيرجع المريض لنظام الغذائي. نظام الغذائي. دكتور وعد عبد الله، اختصاصي بالجراحة العامة والجراحة التنظيرية وجراحة البدانة، ألف شكر لكم على الحضور الجميل والمعلومات القيمة. شكرا لك وشكرا للمشاهدين والمستمعين. شكرا لكم مشاهدينا ومستمعينا على حسن استماعكم ومشاهدتكم، على أمل نلقاكم الأسبوع القادم ضيف جديد وحلقة جديدة. ضلوا بخير وسلامة.